السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شخباركم؟ وياكم اخوكم على سين. شباب، جيتكم في حلقة جديدة وجبت لكم من اجمل لعبة الاندرويد اللي اسمها Hard Time او الهروب من السجن. لعبة كلش حلوة وموجودة على الاندرويد. يعني اللعبة عجبتني صراحة. تقدر تشتري، عندك هاي الشخصية وبيها مراحل عديدة، ورابط اسفل بال description، واللي يحملها شوي انصحكم بتحميلها. لعبة تقضي بيها وقتك، راح تشوفونها قدامكم شباب. انتظار شوية، شيء لكن انا رسالة start start. هذا انا شباب، راح يجوني اجاني هذا. كتبته، اطلع من اجاني همه. اي شباب، قتلت شباب، فزت بالمرحلة هاي وقدرت اقتل الشرطة. فتحنا المرحلة هاي، next. يعني شباب لعبة حلوة، تقدر تشتري أسلحة يعني عديدة، مثلا سكين أو أي شيء. بيها إعلانات هو شباب وما أدري ليش. شباب تقدر تشتري من هاي ال shop، عندك هنا نقاط، أنا ما عندي هواي. تقدر تشتري شيء من مرحلة ثانية. هاي شباب مثلا، يعني لعبة كلش حلوة وموجودة على سوق بلاي، طبعا مجانية. دعمنا هاي مرحلة start. الثاني شباب حالك بيدي، يجون ذولا كلهم وخروا. لا لا لا، لا. يعني شباب حلوة اللعبة هاي طبعا. شوف شباب ملاكمة، هذا ذولا وياي بالسجن همه، ما ادري ايش عارفين لي. وخروا شباب. جاك. هاي شباب اللعبة طبعا بيها مراحل عديدة تريد توصلهن و هاي شباب اللعبة. إذا عجبتكم الحلقة تنسون تضغطون على زر ال like، ولا أنت ما مشترك في القناة اشترك، ورابط القناة معكم، معكم على السين. bye شباب.